مع سليم تبقى حاير. أوه تبقى حاير في بلاد تيفي، تبقى حاير، تبقى حاير مع سليم، تبقى حاير. قولوا لي وش راهو صاير مع سليم، تبقى حاير. يخرج لك بواحد الفكاير تولي تضرب فيه وتعاير، حتى الفراش ولاو يتخباو، الجي والماء في السما يطاير، اللعب الصامت اللي بيه تبلاو، وتحصل معاه اذا la police جاو، حتى الفراش ولو يتخباو، الجي والماء في السما يطاير، اللعب الصامت اللي بيه تبلاو، وتحصل معاه اذا la police جاو. قولوا لي وش راهو صاير مع سليم، تبقى حاير. يخرج لك بواحد الفكاير تولي تضرب فيه وتعاير. السلام عليكم. ضيفنا الحلقة اليوم هو الممثل سفيان داودي المعروف بشخصية الحاجة توحة. سفيان جاء للمطعم عند جوجو من أجل إنتاج تلفزيوني، ولكن سفيان ما تقلقش خويا، راني جاي. الهدف الاول. Ça va cousin؟ لاباس؟ السلام عليكم. السلام عليكم خويا، واش راك؟ Ça va لاباس؟ Bien مليح؟ والله لاباس خويا، الحمد لله. Ça va. الحمد لله. كيفاش؟ بابا واش راهي؟ Ça va لا الحمد لله، تما لاباس؟ Bien دار لاباس؟ Ça va الحمد مليح. لله. Depuis هذه واش دير؟ جابك. عندي واحد صاحبي normalement كاتب معاه شري طوموبيل ما تفاهمناش. زالك نهار كامل شي وتباع. واش دير؟ هذه ولا تقعدي غير طوموبيل وحده اخو. عايزك تبدل جدا. هذه هي اخو. لا لا لا. عادي عادي. لا لا لا، راكم وحدكم. غير عندي خدمة عندي. ما ولا ديرونجيكم معليش ما لا ماشي مشكل. هاي الغلطة ديالك سفيان، على خاطرش صح راني رايح نديرونجيك. مالا journaliste. ان شاء الله فوت عليا ولا لا؟ الله يبارك ما شاء الله يا اخي. فوت عليا خويا ان شاء الله. الله يبارك. Ça va خو لاباس؟ ولا لا très bien الحمد لله. الاخي كريم. نقول له حاجة توحه. كيما تبغي، سميني شرقي سميني غربي. الحاجة توحه، الحاجة توحه ماشي أنتو- وحده la vieille هكذا. ايوا. ليش هذيك هي. قولوا والله عباك يا اخو، سبحان الله changement radical على بالك. الحمد لله هذاك هو الصح. والله يا اخو عباك on dirait pas كاع هو، سبحان الله. Il est jeune par rapport كي يلبس. اه احنا هذاك هو الصح الحمد لله. شوف le fait كي ما يعرفكش الصديق المشاهد كما قال لك بهذاك ال personnage، وكي تخرج هكا ما يعرفكش بلي انت هذاك اللي تقمص ديك الشخصية، هذاك هو اللي احنا الاساس تاعنا، هذاك هو الاساس تاعنا احنا. هذيك هي صح. ربي يوفق حبيبي. خلاص يا ودي نرموسو فرجيطة. خلاص normal. Ça va كي مليحة؟ Ça va خو؟ ولا très bien الحمد لله. انت كي راك؟ لاباس؟ لا الحمد لله. هاي ترولي يا خو. الحمد لله. واش عندكم؟ كاش مانيش نقرعج، كاش خدمة؟ واش عندكم؟ عندنا sitcom. Sitcom. اه. ربي يوفقك. مع on discute sur ce travail-là. كي بين سقسيك انت productrice ولا؟ انا journaliste. Journaliste، OK. هكا باش نعرف كي باغية صديق بال personnage تاع توحه ولا un autre لا. Personnage؟ لا، un autre personnage mais تشبه تاع توحه. Y a pas de souci، ماشي مشكل. Est-ce que قادر ديرها؟ Bien sûr ما كاش مشكل ان شاء الله. عطيني الوقت، est-ce que راك libre les 5 mois هادو à partir du mois de juillet؟ ان شاء الله. مور العيد. ان شاء الله. شوف معايا العيد ان شاء الله. السلام خويا، واش راك؟ لاباس؟ راك مليح؟ الحمد لله لاباس. مرحبا بكم، مرحبا. الحمد لله. C'est bon، c'est ما تشوف. ما عباك خصني عفسه انا مش تقدر تبدا لي. لا مرحبا بك يا خالي، عندنا علاش نبخلوا ال client تاعنا. راك تشوف هذيك ال base. انا هذا يشبه ليك. وش به هذا؟ اه وش به؟ هذاك راني نقصر يا اخي، الله يحفظك. لا راني نقصر، لا رانتين. بارك الله فيك، الله يسترك حبيبي، صحيت خو. تبهدل فيا سلام. اه تبهدل فيا. وعلاش؟ علاش؟ ما تحيرش خويا سفيان، على خاطرش مازال ما شفت والو. شفت انا ما قلتلكش انا commerçant. الله يبارك فيك. يبارك فيك. كيش نفهمك؟ شفت زعما شغل نلقى عفسه، صدقني يا اخو لحقت ال psychologue نقصر معاه كذا، نلقى عفسه تعجبني نحب نديرها. الله غالب علي ليد، ليد هذه ما قدرتش نتحكم فيها، صدقني يا اخو. ماشي زعما ما تحير ما والو يا اخو. يا تبهدلت خلاص. écoutez، انا نروح parce que راني مقلق، عندي tournage. معليش، صبرت شوية. نهضروا في التليفون خير، c'est mieux، عيطي لي. لا، علاه راك مقلق؟ صبرت. لا لا، مانيش مقلق، normal، كلشي tout va bien، mais شوية dérangé. على بالي، ماشي على بالك لاباس عليه، ما خصو والو، عنده دراهم، عنده طوموبيل، ما فهمتش علاش يدير هاد les manières هادوما، يبهدل فيا هكا، وعلى بالو راني في جلسه عمل باش يبهدل فيا هكا. نهضر معاك، واش كدير؟ Mais ça va pas، عاود ردهم، عاود عاود ردهم، قلت حاجه، تعاود تردهم دوك، انا قلت دوك تعاود تردهم. ما ديريش سنان هكذا، ما ديريش سنان. حسيت يخدم معايا. ما تشوفي، ما ديريش النش، واحد ما يدخل. رد رد سليم. نحيدهم، شوفي، ما كي بنت خالتي ما والو. انا نحكي. c'est bon. بيا المراة مسكينه. شوفي، تبيعيني، ما كاين لا بنت خالتي لا يديك، لا ما كاين والو خو، ما كاين والو. ريح اخي كريم، ريح. ريح. راني نكسر معاها، ريح. لا، ما يا أخو. نريحش أنا. ريح. لا، انت تريح. ريح. غادي انت تريح. يا اخي كريم. اقسم بربي لا غادي انت تريح. ما تخبطش يا انا نهضر ما معاك. تخبطش. اقسم بالله الا انت غادي تريح. ما تخبطش. غادي نهضر معاك، غادي نسمو تريح وترجع الدراهم تاع الشيره. جا احكي معايا. شكون؟ ما تخبطش. انا responsable. responsable. احكي لي، احكي لي. هذا خاين، هذا خاين. ما ديروناش بهدايل، ماذا بكم ما ديروناش بهدايل. علاش هادشي؟ علاش هكا؟ يعني نخدم. يا اخي. شوف خويا، ما تجيش تخبط، ما تجيش تخبط. تعيش انا وراسي. انا نعيط. ما تجيش تخبط، انا نهضر معاك، ما تجيش تخبط. راه دالها الدراهم ولا ما شافش الدار. علاش؟ دراهم دالك انت ستيلو، دالك ستيلو دروهم. اش بيدي؟ ما راش بيدي، ما راش. اش بيدي؟ انا واحد ما وراسي يلعب سالم. بيدي. المراة. ما راش انت يا صاحبي. واحد ما يلعب بيدو. ما تشوفش مسكينه على سالم، ما تغيظكش، كيف تبغي السبع نتايا، ما تغيظكش مرا، ما تشوفش. ما تجيش تلعب بيديك، ما تجيش تلعب بيديك، ما تلعبش بيدك. بطل الهضره. نحي يدك، نحي يدك. يعيشك خويا، صبرك عليك، خليني دراهم العملي، ربي يعيشك، عطني دراهم العملي، ربي يعيشك خويا. ساعة شوف نهضر معاك. ما تلعبش بيدك، ما تلعبش بيدك، ما تلعبش بيدك راجل، لا تخرجوا برا. يا يما. مسكينه مريضه، علاش هكايا؟ سبحان الله، ما تجيش تدخل روحك. مسكينه علاه؟ هو يضرب لي فيا، هو يضرب فيا هذا الانسان هذا. شو نخرجوا برا نكسروا، انا نروح restaurant محترم، ما عنديش في طوموبيل. وانت يا ديالك، تفضل ريح. ريح، نخدموا. وانت يا ديالك. استغفر الله العظيم. انت بروحك دالك. عطيني وتاع. جيت دالك ستيلو، انا الصباح راني روما كيفاه هذا ولد خالتي هذا. هذا نقصر معاه، هذا كيسير نقصر معاه. لا غير بهدلني. رجعوا لي دراهم العملي. ما تخافيش، دوك يردهم لك انت ولا خويا. ريحي مدام جيبي، ما تخافيش. شوف، تفضل خويا، ريح. ريحي انت يا ريحي، بنت خالتي انت، ريحي. عياش واسمك. ريحي. ايه. ما تعيطش. خلينا نخدموا، تفضل. ما تخافيش، انا وراسي. وتاع ديالك. نقول لك حاجة. ماشي وليد خالتي. شوفي، ما كاين لا بنت خالتي لا والو. وليد خالتي هذا اللي انا نقول لك، ماشي وليد خالتي نتايا. اسمك داودي رمضان. واش بيك؟ واش صفالك؟ واش مخص؟ ماكش تاكل؟ ماكش تشرب؟ ما تدخليش راك روحك. لاباس عليك انا. ما تدخليش روحك، واحد ما يدخل روحه، وانت عندك هضره نهضروها برا انت. يا جان، يا جان. وشو يهضر معك؟ ريح. اسمح لي. خلينا نخدموا. خلينا نخدموا. ليش سموح لك انت؟ ماشي انت، واش انت شنو درتي؟ ما درتي والو انت. جيت نخدم، ماكش شفت بعينك، بدا بالفرشيطه ومن بعدين قال لك راني نلعب. بصح انت كنتي معيطت له باش تفاهموا هنا، باش تلاقوا هنا ولا؟ لا لا، jamais. جاي من جا قالت تلاقيت مع صاحبي، لو كان يهضر، عندي rendez-vous مع صاحبي. وشنو الاخ؟ وشنو؟ كالما والشرطة تهضر معك، تهضر معنا بالعقل. نهضر معكم بالعقل. انت من فضلك. انا تاجر. وين تاجر؟ Commerçant خلاص، ما نقطة الى السطر. يا شاف شاف شاف، اسمح لي نهضر معاك، اسمح لي نهضر معاك. صح انت شرطي، صح اسمح لي خليني نهضر معاك، من حقي نهضر معاك، من حقي نهضر معاك، من حقي نهضر معاك. انا citoyen. هاي ليك la pochette طايحة هنايا، هاي طايحة لهنا la pochette. شبيكم إيه؟ شبيك؟ ريح ريح. نقول لك انا راني نقول لك باللي هذا خاين وراه دارها، راه عندك شي، راه عندك une preuve، راه عندك عندك لا ما نغيظكش، جيت نخدم تخدمي. شوفي، ما كاين لا بنت خالتي لا والو. كيفاش ما كان لا بنت خالتك لا والو؟ جيت تقول لي نتعشى معاكم. ما تخلق روحك ما والو، نخدموا. كلشي ديالها. عندنا les clients هنا يا جماعة الخير. كنت رافده دراهم، كنت رافده دراهم، شحال دراهم؟ والله غير تسلفتهم، ما عندي حتى باش ندير عملية، سلفتهم باش ندير عملية. خويا. شرطي تفضل. تعبت والله بالعملية. تفضل. الو. والله غير تديهم، والله غير تديهم. معليش ديروا حاجة شابه، هادي اللي راه صار الشيء هذا. معليش شوف، هادي شوف، بالك شوف انت يا شفتك كرهتك يا اخو، اسمح لي مع كل احتراماتي يا اخو. انا شوف pochette هذه، معليش نشوفها حضارات حضارات، معليش نشوفها. عطينا حضارات. عطيني شوف pochette برك، هذه اللي صار عليها انت، معليش هذه صار عليها دراهم راهم هنا، وش بيك كي مقلقة هكذا؟ هاي لك. بصح ضربتني مليح، عباك شنو كوبيت لي النفس. ماشي ما نبغيش نشوف انا هاد الصوالح قدامي، عباك شفتو كي خونت لها، عباك السيد خلعني، انت دالك ستيلو من جيب ما فوقش بيه، انت هذاك راجل مش فاهم انا والله. كاميرا cachée باردة، لا حول ولا قوة الا بالله. استغفر الله يا ربي، ça fait plaisir والله. انت دايرة هذيك ال pansement هكا؟ معليش اختي، معليش، الله يحفظك. الله يبارك. عيد حارز روحي وجابوني و ça fait plaisir. Équipe شابه ما شاء الله. الاولى انا شفتها كيفاش داه الفرشيطه والكارفو، قلت السيد وقيلا مريض ولا ما هو هذا مضروب على الفراشيط، عارفه؟ قلت معليش ما نسكت. Problème انا عندي tournage، قعدت مقلق، هذه هضرت ما بغاش تهضر، هذه مش عارف مالها انايا، شاكي السيد جا خاين، هذه تبكي هنايا. يا خوتي شباب لكم، بارك الله فيكم. صحة رمضانكم. صحة رمضانكم ان شاء الله. رمضانكم. صوموا بالصحة والستر ان شاء الله يدخل علينا بالخير ان شاء الله. Merci beaucoup. قناة البلاد. قناة البلاد، الله يعطيكم الخير، راكم رابحين ان شاء الله، ولا ما ربحتوش إن شاء الله. موت عليكم كاع. حاجة توحى نسلم عليكم tout le monde. الله يحفظك. يا سفيان خويا، وقفت مع سماح وزدت عطيت لها دراهم. هذا موقف انساني تاع الصح، هذا هو الجزائري. وفي الاخير نقول لك الحاجة توحى كاع نحبوك، وما بقى لي غير نقول لكم باللي الجزائري ما يحبش الظلم وقلبه حار. سلام. تبقى حاير في البلاد تيفي، تبقى حاير مع سليم، تبقى حاير، تبقى حاير في البلاد.